السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في درس جديد من سلسلة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر بطرق سريعة بسيطة وسهلة. بداية أدعوك أيها المشاهد الكريم أن تدعمنا بالضغط على الزر الأحمر الموجود في الأسفل للاشتراك بالقناة والضغط على الجرس ليصلك كل جديد في القناة، وشكرا جزيلا على كل ده. إذن درس اليوم يتعلق بلي برونوم ديمونستراتيف. لي برونوم ديمونستراتيف قد رأينا في السابق لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، واليوم سوف نرى لي برونوم ديمونستراتيف الضمائر أو ضمائر الإشارة في اللغة الفرنسية. إذن لي برونوم ديمونستراتيف في اللغة الفرنسية. ما معنى لي برونوم ديمونستراتيف؟ ما معنى ضمائر الإشارة في اللغة الفرنسية ولماذا نستخدمها؟ ضمائر الإشارة في اللغة الفرنسية هي ضمائر تستخدم في الجملة للإشارة إلى شخص أو شيء معين. هذه هي وظيفة le pronom démonstratif في الجملة باللغة الفرنسية. كمثال يمكن أن نقول celui qui parle. celui qui parle بمعنى الذي يتكلم. إذن هنا celui هو un pronom démonstratif. إذن celui هنا un pronom démonstratif بمعنى ضمير إشارة. الذي معناه في اللغة العربية الذي يتكلم celui qui parle. إذن هنا أشير إلى شخص وأقول الذي يتكلم celui qui parle. مثال آخر يمكن أن أقول celui qui me donnera. celui qui me donnera بمعنى الذي سيعطيني. الذي سيعطيني يمكن أن أقول مثلا celui qui me donnera l'argent. الذي سوف يعطيني النقود. إذن celui هنا كذلك هو un pronom démonstratif. إذن هنا أشير إلى الشخص الذي سوف يعطيني المال. مفهوم؟ إذن هذا مثال على le pronom démonstratif ووظيفته في الجملة. إذن سنبدأ الدرس لنتعرف عن ضمائر الإشارة الأخرى في اللغة الفرنسية. Le pronom démonstratif في اللغة الفرنسية ينقسم إلى le pronom démonstratif masculin بمعنى المذكر، و le pronom démonstratif féminin، و le pronom démonstratif neutre. le pronom démonstratif masculin هي ضمائر إشارة مذكرة. le pronom démonstratif féminin ضمائر إشارة مؤنثة. وهناك les pronoms démonstratifs neutres. les pronoms démonstratifs neutres هي الضمائر المحايدة. ضمائر محايدة نستخدمها في حالات معينة. مفهوم؟ إذن اليوم سوف نتطرق في هذا الدرس les pronoms démonstratifs masculins، ضمائر الإشارة المذكرة. مفهوم؟ وضمائر الإشارة المذكرة يمكن أن تكون singulier كما يمكن أن تكون pluriel. يعني هناك تلك الخاصة بالمفرد والخاصة بالpluriel بالجمع. مفهوم؟ إذن les pronoms démonstratifs masculins الخاصة بصيغة المفرد نجد celui. celui celui يمكن أن نقول مثلا celui qui mange. celui qui mange بمعنى الذي يأكل. إذن celui هنا pronom démonstratif masculin singulier خاص بالمفرد. إذا أردت أن أشير إلى شخص
مفرد أقول celui qui parle, celui qui mange, celui qui fait quelque chose. مفهوم؟ إذن كذلك هناك celui-ci. celui-ci يمكن أن نقول prenez donc celui-ci. prenez donc celui-ci بمعنى خذ إذن هذا. إذن celui-ci هنا pronom démonstratif masculin أشير إلى شيء مذكر celui-ci. prenez donc celui-ci. خذ إذن هذا. مفهوم؟ هناك أيضا celui-là بمعنى ذلك. celui-là مثلا يمكن أن نقول prenez donc celui-là. بمعنى خذ إذن ذلك. إذن الفرق هنا ما بين celui-là و celui-ci هو أن المشار إليه في هذه الجملة يكون قريبا، وفي celui-là يكون المشار إليه بعيدا بالنظر إلى المسافة. يعني إذا كان الشيء الذي أشير إليه قريبا مني أقول celui-ci، أما إذا كان بعيدا أقول celui-là. مفهوم؟ إذن مكان الشيء الذي أشير إليه هو الذي يحدد le pronom démonstratif الذي سوف أستخدمه في الجملة. مفهوم؟ إذن هذا ما يتعلق les pronoms démonstratifs masculins singuliers. نمر إلى les pronoms démonstratifs masculins pluriels الخاصة بالجمع. نجد أولا ce بمعنى الذين. ويمكن أن نقول مثلا les souvenirs de ceux qui l'ont connu. بمعنى ذكريات الذين يعرفون. مفهوم؟ إذن هنا أتت بمعنى الذين. مفهوم؟ يعني بصيغة الجمع. le pronom démonstratif الخاص بالجمع الثاني نجد ceci ويمكن أن نقول je voulais acheter ces vêtements mais ceci avait un prix trop élevé. J'ai voulu acheter ces vêtements mais ceci avait un prix trop élevé. بمعنى كنت أريد شراء هذه الملابس ولكن هذه كان لها ثمن عالي جدا. إذن ceci هنا تعود على les vêtements و les vêtements أتت في صيغة الجمع. إذن استخدم ceci وهذه les vêtements هي شيء قريب مني لذلك استخدمت ceci. مفهوم؟ le pronom démonstratif الثالث هو cela ويمكن أن نقول cela avait un prix trop élevé. Cela avait un prix trop élevé. بمعنى هذه أو هؤلاء لها ثمن عال جدا. cela هذه لها ثمن عال جدا. والجمع هنا cela يعني أقصد شيئا في صيغة الجمع لكن بعيد في مكان بعيد بعض الشيء. إذن ceci أستخدمها للقريب وcela أستخدمها لشيء بعيد.
مفهوم؟ في صيغة الجمع طبعا وصيغة المذكر. مفهوم؟ إذن كخلاصة لي برونوم ديمونستراتيف ماسكولين تنقسم إلى دي برونوم ديمونستراتيف singulier و برونوم ديمونستراتيف pluriel. إذن تلك الخاصة بالسينغولير نجد celui-ci و celui-là، وبالنسبة للجمع نستخدم ce و ceci و cela. مفهوم؟ إذن نكتفي بهذا القدر في هذا الدرس. في الدرس المقبل سوف نرى لي برونوم ديمونستراتيف féminin. إلى ذلك الحين أحبتي الكرام، أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح. بهذه النقطة ينتهي درس اليوم. إذا كانت لديكم أي استفسارات اتركوها لنا في التعليق. إلى ذلك الحين أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.